وقعت في ايد رامز جلال هتعمل فيه ايه؟ ايه رامز جلال ماله؟ لو وقعت في ايده لا اكيد مش هقع. ليه؟ لا ليه هم ولد ابوي ده رامز والله. اعذرني والله، انا جاي لك من التصوير. انا جاي لك، ده انت الصعيدي راكبك بنتكلم في العادي الصعيدي مع بعضينا عشان ما تخرجش عشان عن ما المود. ما ما, ما, ما يخرجش منك حلو. طب ايوه. رامز بامانه لو وقع في ايدك ايه هتعمل مالك ومركز على رامز؟ آه. طب انا اقول لك على حاجه، قول. انت شفتني مع رامز قبل كده ما حصلش. ولا هتشوفني؟ ليه؟ بس هي كده.